ابويا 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 ابويا. لا ابويا، ابنك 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 بردان، ابنك بردان. المرأة المرأة عفنه راحت. شو شو شو؟ عفنه راحت لها. ايش فيه؟ عفنه راحت لها. ليش سويت؟ شافتنا راسل صاحبته على شنو؟ الفيس وعفتنا. شنو؟ عفتنا موت والله موت. وهسه وين المرأة؟ وين راحت لها ابوي؟ ها؟ راحت لها. هو يعطينا فكه بس هلا اموت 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 والله اموت اموت اذا ما ترجع. اموت، اقول لك اموت والله اموت. هو يعطينا فكه. ابوي اموت اذا ما ترجع. هو ابوي. يعطينا فنتك. ابوي وين ما باكر الصبح وين طقت البريج انا اروح لابو هلال نجيبه ونروح الى العالم. يلا مش عني مش عني مش مش يا صخر مش. شلون تطلع اختي زعلانه؟ شلون؟ اليوم احرق الانترنت. ليه داخل اليوم؟ احنا تكنيك معك. بويا اسكت. ابويا شلون اسكت ابويا؟ بويا لا تصير براسي، اسكت لا ارجع جدك من الداخل. ابويا بس حماوة ما علينا. اسكت انت الثاني. بس ايد. يعني ادبهاتكم، قوم بويا سبحان، شوف الباب قوم. ابويا شلون توصل لك الكبير؟ قوم انت الصغير. سخر الكلب يسخر ديالك، قوم. قوم يا ديالك. لا ولا هو انت ابويا. لا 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 لا. ابويا لا لا. لا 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 لا، ابدا ابدا ابدا. فتح الباب، ادبهاتكم، قوم اقول لك قوم. طيب طيب جيبوه. لا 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 لا. انت ابو شنون؟ ابويا. قوم افتح الباب كان. ايه شنو هاي؟ ادبهاتكم. ابوي اليوم اموتهم. فوق ما المرة زعلانة ود النعم. ابوي اموتهم اليوم، اكتلهم هسه بالباب. ابويا وين وين؟ هسه غير ايش قد جاك شان؟ شوف لهم شوف لهم امي مو ذاكي والله يا صخر. مرته قلت لك مرته ابوي مرته. شوف يا عمي، شوف شلون قتيل وطلعت مرتك ما رجل لك. مرتي. يا ابني. طلع طلع. لا لا لا، بابا بابا. اهلا وسهلا، هلا بك عمي، هلا. شو المغلط هذا؟ شو صحيح مو يعني. شلونك؟ شو صحتك؟ الله يخليك. الله رحمة الله يخليك. والديك. فرحان. استريحوا استريحوا. الله يستر عليك. استريحوا. يا كافي يجاك. اول حتى قبل يا ابوي. مش سلم على عمك، سلم على عمك، سلم على عمك. نعم. دب دب الدين. استريح يا عم، استريح. قم ولا قم قم قم. مرتي. لا يا ابو هلال، الحكي موش يمك. ونعم. استريح انت، استريح. نعم منك. قم انت، قم قم قم، انا زعلان يا أختي. ابوي قعدوا، حاجة جدي صار لكم ساعة. لا يا قعدوا. ابو سرحان، كف لسانك. لا والله تقعدوا في الساعة. شنو هاي؟ استريحوا. دب الدين. اقعد تقعد. دب الدين، دب الدين. اقعد انت يا دبدي، اقعد، احنا صايرين دبدي. اي والله صحيح. الله بالخير. الله الله بالخير. الله بالخير، نشوف وقت حنشوف. خير دب الدين. ابو سرحان، احنا اليوم جايبكم بشغله. ابو سرحان، الفرع صار له ليلتين ما ياكل، لا اكل ولا شرب. اي والله صحيح، تردون مرته لو لا؟ وانا جايب لكم هذا ابن الجاويد ابو هلال. والنعم من ابو هلال. ابو هلال جايب لكم اياه. نعم منك. اسكت. اي والله صحيح. اسكت. والله. يا اعطينا فكي، اعطينا فكي. عمك رايح على الموصل. رجع ابوي. مرتي. رايح على الموصل عمي. ويا اعطينا فكيك، اعطينا وين فكيك. عطوا عمي؟ يلا يا ابو سرحان، فضلنا اياها. اي والله صحيح. خاطر هذا الذمه اللي جايبينه. كفو منك، كفو منك والله عمي. مرتي مرتي. عمي هسه الحكي ما الحكي. هذا. دب الدين، دب الدين. مالك مش انت. بدي بدي. ادعي ادعي غلام. طقان. طقان عمك الكبير، اجل. دب الدين، كانها صارت مهزله. انا قايم يا لا لا لا. لا لا، تحسن شغله، انا قايم. اذا تمشي حشمه. ابو سرحان، ابو سرحان. اشرب شاي. شوي اقول لك. ما تضيع السالفه. نقضي اقول لك. استريح عمي. يلا جيب لنا المرة. طيب عزيز عليك. يلا لا تمك. بويا جيب لنا المرة، جيب لنا المرة نروح. بويا المرة. واحد. بويا خلصونا خلت الشاشة. بويا المرة لكم. اي. عندي شرط. شنو؟ عندي شرط. شنو هو الشرط؟ والله مجالي معاك شو القضية؟ ارجع. اصبر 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 اصبر. ابوي ابوي روح. عمي هذا ما نطق الدنيا ما نقبلها. سريع عندكم شو السبب؟ عمي جبنا ليه جبنا ليه؟ يا في الجريح. يا ابوي. ما زرحان شنها طلعت من طوفها. يا بسولف لا ما نسولف. اسكت. ما ردك ما ردك انت ما لو على موتك موت انت. ابوي هدل علي ابوي وعلى اكثر بي محمد. ابوي قلت لك ابوي ما سولف لو ما نسولف. ابوي قلت لك ما يلا يا محمد يا ابو سرحان خذها نروح، خذها نروح يا ابو سرحان. المرة تسجلكم بس بشرط. شنو هو الشرط؟ قال لنا يا ابو سرحان. شنو هو الشرط؟ شنها صارت الشغلة مو زينة. لو المرة بالله الشغلة مو زينة صارت. لو الانترنت بالبيت. شنو؟ مثل ما سمعت. لا عمي المرة عندكم بانترنت، اي الانترنت مالك. لا الي. ايوه عمي ابدا المرة عندكم بالانترنت. قول يا الله عمي، قول يا الله، هاي شو هالسالفه؟ عمي قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله. عمي هذا انت خاطرك طبعا احنا متحملين الله وكيلك من نفس هذا 55 هسه ماكو يا بنترنت يا مرة. من وراء الانترنت. يا ابو سرحان صل على محمد، صل على محمد. صل على محمد. صل على النبي. صل على النبي. المرة عندكم والانترنت يا طبعا قول.